نريد أن نعرف أيضا قبل أن نقول يا قابض يا باسط ما هو القبض. نعم. تفضلتم أنتم بتعريف اللغوي للقبض. نعم. فيه هو الأخذ أو التضييق. نعم. والبسط أيضا التوسيع العكس. والانتشار والعكس. نعم. لكن هل القبض يعني نريد أن نفهم معنى القبض بحيث إننا إذا قلنا يا قابض حصل المعنى في قلوبنا. نعم. القبض نوعان، حسي ومعنوي، والأخطر فيهم المعنوي. وهذا يتعجب منه الناس. ليه؟ قال لأن كثيرا من الناس نعم. لأن كثيرا من الناس يريدون النعم الظاهرة ويغفلون أو يغفلون عن النعم الباطنة. النعم الباطنة مثل الاستقرار والطمأنينة ومثل الإيمان الذي يسوق الإنسان إلى رضا ربه. حينما نقول إن القبض حسي ومعنوي، حسي من الإمكان أن يضيق الله تبارك وتعالى على إنسان في رزقه فتجده ضجرا. نعم صحيح. ومن الإمكان أن يضيق الله تبارك وتعالى على إنسان سواء كان بقى الرزق أولاد أو مال أو وظيفة أو أي شيء. نعم. تجده ضجرا. صحيح. وهذا التضييق الحسي من الإمكان أن ينقلب في الإنسان إلى تضييق معنوي، فيقول لك أنا قلبي مقبوض، أنا تعبان. نعم. أنا كذا. طيب لماذا النقطة الثالثة نقول أسباب القبض عند الناس وأسباب البسط عندهم. نعم. لماذا أنت تقبض؟ لابد أن تسأل نفسك حتى تشخص ما عندك من أمراض. صحيح. أو تشخص ما عندك من أفراح. نعم. لماذا أقبض أنا؟ بعض الناس يقبضون على سبب معين لم يحصلوه كوظيفة أو غيره. نعم. وبعض الناس ربنا تبارك وتعالى يعاقبهم بضيق في النفس على ما اقترفوه من الإثم والمعاصي. وبعض الناس يضيق يعني يحدث لهم قبض على ما تركوه من طاعات. نعم. مش بقى من معاصي، لا، ما تركوه من طاعات. والعجب أن المستمع يتعجب من هذا. إزاي؟ أن الله تبارك وتعالى ربط بين الحس والمعنوي بشيء لا ندركه. فمثلا جعل الله تبارك وتعالى نورا وطمأنينة معنوية تنتج إذا صلى الإنسان في جماعة مع الناس، يعني في المسجد يعني. نعم. وإذا لم يصلي في جماعة تجد أن حلاوة الإيمان والطمأنينة التي يجدها الإنسان الذي يصلي بين الناس لا يجدها إذا صلى فين؟ إذا صلى مفردا. نعم. يتعجب الإنسان من ضيق يحدث عنده ولا يدري ما سببه. نعم. ولكن الخابرون بأخبار النفوس يعلمون أن هذا ضيق من إيه؟ من عدم إتمام الطاعات كما أراد الله تبارك وتعالى. تفريط. تفريط. يعني هو يصلي ولكنه لا يصلي فين؟ ولذلك الصلاة في المسجد تأتي بانشراح كبير في القلب، يحدث ربط بين المعنويات وبين هو يصلي. طب يصلي بيعمل حركات حسية. نعم. ما الذي يجعل هذا ترجمة للقلب بأن ينشرح وأن يطمئن؟ ولذلك يقول الحق تبارك وتعالى سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وقلنا قبل ذلك أن الذي يحافظ على طاعة الله يجد له نورا في وجهه. لا ينقلب هذا الحس إلى شيء معنوي ثم ينقلب إلى حسي مرة أخرى حتى يرى الناس نور الطاعة في وجههم. إذا لابد أن يفهم الناس أن هناك ارتباط بين الحسيات وبين المعنويات. والأمر قلنا إن أسباب الطاعة، الأسباب القبض أو البسط من الإمكان أن يكون سبب ظاهر في الدنيا، مش كده؟ وسبب ظاهر أن الله تبارك وتعالى يعاقبك على ذنب اقترفته أو على معصية فعلتها. ومن الإمكان أن أيضا ينزع من قلبك حلاوة الطاعة. فتجدك منقبضا ولا تعرف ما لهذا الانقباض من سبب. تصلي ولا تخشع، تصلي ولا يعني يحصل عندك ضيق كده هذا. ومن الإمكان أن يقبضك الله دون سبب ظاهر لا حسي
ولا معنوي. سبحان القابل. وده بقى فين؟ نعم. قال لك هؤلاء هم السالكون إلى رب العالمين، فإنهم يتدرجون في مدارج السالكين، ولهم إيه؟ ولهم جدول مع الله تبارك وتعالى في الوصول إلى رضاه. نعم.